اجي اخذك؟ حبيبتي طيب ما انا يا حبيبتي رح اجي اخذك. هلا عمو من الهلال عماله عم بنصك عشان احنا نقدر نيجي ناخذك. حواليكي في ضرب رصاص؟ خديني يا حبيبتي والله بدي اخذك بس مش بايدي هلا. نحكي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. برافو عليكي هيك حافظة. ميتين؟ وهم هلا معك بالسيارة؟ وين انت هلا محمية؟ بالسيارة البابا جنبيا. خليكي يا عمري بالسيارة، أنا حتمني فاتحة الخط معاكي، أتمني أحكي معك، ما بدي أسكر التليفون. تمام؟